تعازينا خالصة لهاد ولادنا تاع جيجل اللي ماتوا، الله يرحمهم والله يوسع عليهم. même كاين واحد في وهران تاني الله يرحمه، تعازينا خالصة ليهم. نقول لكم كي تفرحوا عرفوا كي تفرحوا، parce que رانا نسحقوكم والجزائر تسحقكم، وان شاء الله نفرحوكم ونهدوا لكم هذه Coupe d'Afrique ان شاء الله. ويا شكون بن خمسيني؟ لا اختي غلطة في اسمي. بن ستيني. زيدي واحد. صاي بن سبعيني. اسمح لي خويا والله لا تلفت لي كي شفتك. Rien n'a changé dans nos cas, c'est toujours la vida loca. لا شكون انت؟ شراك دير هنا؟ خالد على سلامتك، خرجت من الحبس. لا هذا ami تاعي سولكينغ. راني مقلق بزاف صاحبي، كما يقولوا في قطر راني قالق يا حبيبي. لا لا frère, pas grave, درنا اللي علينا والشعب tout compris la souffrance qui passait à cette équipe و chaque joueur il faut يدير اللي عليه et je suis sûr que la victoire لينا. ما فهمتش مقلام اللي قلتها صاحبي. المهم غدوة الحريت كما قال لك واحد شاعر قطري، صبر الجمال وسكون الرمال. المهم حاجة كيما هاك. حافظ بزاف شعر تاع قطر، انا غير تلف لي خاطراتي. زينور اخو قيل عطاها المسار، سمعتو يهضر مع واحد قال له طيارة عسكر ولا عفسة هكذاك. يا هذا مريض، تهضر معاه ولا ما تهضرش غير كيف كيف على بالك. يا ولاد اللي معيوش خادم العسكر يوغي خلاص الماتش نرجعو ونهبط باباه الحلوب في الصحراء يجوز العام كيفو كيف الكل. Mais Belmadi, le joueur Boudaoui parle pas le français ou quoi? ماشي joueur اللي ما يهضرش français، نتوما اللي ما تهضروش عربية. Mais Belmadi répondez à mon question. Je vous dis هضر عربية. Mais Belmadi répondez à mon question. انت عربي donc هضر عربية. Vous êtes là pour donner des réponses, hein? Parlez en arabe. Vous êtes là pour donner des réponses, en arabe. هو في ايه؟ طيارات عسكرية وعساكر؟ يا ناس يا عالم، الجزائر محتلتنا. حزوت اللواء، احنا متواجدين بالملعب وفي لعيبة الظاهر انه نايم من الماتش اللي فات مع الجزائر. ارسلوه من الملعب وابعتوه في اول طيارة البلد، احنا مش ناقصين مشاكل. ربي يحفظك صلاح خويا. لا شكر على واجب، انت ضيفتنا. والله لا كنت غير نسمع بالاخلاق تاعك واليوم شفت بعيني. الله يبارك فيك، ان شاء الله يكون الكاس من نصيبكم وتشرفوا. كي فيها محرز ندوها ان شاء الله. تعرفها محرز؟ محرز ده حبيب. حبيبك؟ ما فهمتش. يعني اخويا وصاحبي. صح، اسمح لي، حنا الجزائريين هضرتنا شوية مقلوبة. هيا وضروك وين نروحو زينو؟ صاي هضرت مع زوج كلايم بيتولي لي صاحبي. اي زينو هذيك ماشي ليلى. والله لا ليلى. اي انت وين تعرفها؟ من بعد فاهم معاك. اي شا كديري انت هنا؟ وهذا راس بيتشا قال لك مع شكون؟ لا عيب، لا عيب كده ترفع صوتك على الحريم. ماذا بك ما تزيدش تبعني، فهمت؟ قسما بالله تخلصيها غالية يا ليلى. واعاود حلو عقل فيها هذو خدايمك، خسرت الباخ وراك رايح تفرج بالو في مصر. اما غير فهميني الله يرحم بوك، هذوك هو الباخ راح بصح يعاود يولي، بصح la finale راحت قادر ما توليش. يا درا مرزاق، على بالك كون ما جيش نعرفك نحسبك ماضي تاع بصح. شفت نشبه له professionnel. كنا في دار واحدة لمتنا أنا وخوتي عايشين فيها وكي رحتي.